انا الياس المالكي سمعت واحد اللعيبة عاودوها عليه، دارها زوينة. الياس المالكي دار واحد القضية زوينة. قال لك الياس المالكي مشات عندهم مول الزيارة، مشات عندهم مول الزيارة، هو جبد واحد الورقة فيها النمرة ديال التليفون وقال لها عيطي لهاد نمره التليفون وغتعطيها القد والقد ديال الفلوس، واش مليون واش جوج، المهم الله اعلم. قال هاد النمرة هادي غتعيطي وغتعطي فيها هاد القد والقد ديال الفلوس. مشات امو عيطات اتصلات وجابوا واحد البنيته، جاوبات واحد البنيته قالت لها الو الو كدا، شكون انتيا؟ قالت لها راه هادي بابا راه كاين في الحبس وكدا وهادي وهادي. عطاها النمرة ديال عائلته ديال هذاك اللي معاه في الحبس، عاودوا الظروف ديالو، عطاها النمرة لمو، اتصلات بهم لقات بانهم باين ديك البنيته مشدود. هزات امو ديك الفلوس ومشات داتها عطاتهم لديك الناس. كيفاش واش تتعلم الخيب؟ لا لا، تقالت هاد الهضرة vrai، ما غاديش يكذبوا فيها، ما غاديش يكذبوا فيها. قلت زعما بنادم quand même بعدا هو في واحد le côté زوين خارج عليه، ديك السبان وديك الشيء خارج عليه. فهمتيني كيفاش؟ من بعد قلت زعما بنادم بعدا quand même فيه واحد le côté زوين، دار شي حاجة، راه القضاء كاين، راه القضاء غيقول الكلمة ديالو، ولكن quand même بنادم قلت لك فيه واحد le côté زوين. زعما هاد اللعيبة هادي سمعتها، علاش قلتها لكم؟ قلت لكم بنادم هاد اللعيبة سمعتها زوين. علاش هاد الياس المالكي حنا نوصلوا عليه غير الخايب، غنقولوا غير الخايب؟ كانت شي حاجة زوينة خاصها توصل حتى هي. السيد في الحبس وطايح راه ازمة، راه فاش كتكون في الحبس راه ازمة، تكون في الحبس راه ازمة. وقال لك واخا في الازمة هزت نمره التليفون عطاها لمو، فاش عيطات لقات بان ديك السيد ديك العائلة بان عندهم واحد في الحبس، با ديك البنت وديك الشيء في الحبس، وزاد ديك البركة عطاتها له. برافو عليه، برافو عليه، برافو عليه. الله يحنن عليه القلوب. خرج على القصيرين اخويا الملولي، خويا راه ما شوف، هو غتقول لي خرج على القصيرين، القصيرين خاص تكون مراقبة عليهم اخويا. القصيرين ما نجيوش نحملوا حنا المسؤولية غير الياس المالكي، ولا نحملوا المسؤولية الناس ديال السوشيال ميديا، ولا حتى الوالدين عندهم دور، حتى التليفونات ما يراقب التليفونات. انا راه ما تنقولكش ما دار والو، ولا انت راك عارفني انايا عندي نيشان نيشان، انا راه قلتها لكم داكشي دارو لراسو، راه حتى واحد ما دارو له، حتى واحد ما دارو له، هو دارو لراسو، دارو لراسو وما غاديش يتعلم من الاغلاط ديالو. يقدروا يعطيوه شي 5 سنين هكاك. وعلاش اخويا؟ لا ما عرفناش اخويا، داكشي كترجع السلطة التقديريه للقاضي، قاضي. ولكن ما غادي نتمناو تكون خفيفة، نتمناو تكون خفيفة، نتمناو تكون خفيفة، حيت ديك الصك الاتهام اللي سمعت انايا داكشي شوية مخربق، شوية في شكل صك اتهام وكذا. مالك ما كتحضرش الماتشات؟ وان شاء الله تيكون الماتش هنا في كازا ونمشيو نتفرجوا. ما عنديش ال ticket اخاي، ما عنديش ال ticket، ما يخليونيش ندخل، ما عنديش ال ticket وما غيخليونيش ندخل. نمشي للباب نبقى واقف اخويا تما في الباب، نبقى عليهم عافاكم دخلوني. ما عنديش اخويا ال ticket وغادي نمشي نبقى في الباب واقف ملاوط اخويا تما. نمشي عندهم نبقى عليهم عار الله دخلوني. شريه من ال site ولا لقيتيه بالله؟ كاين الجديد في القضية يمكن تاجيل، الله اعلم. شوف هي تقدر يكون تاجيل، انا نقول لكم علاش. حيت قال لك على ما قالوا عاوتاني باش ما يلصقنيش شي واحد، قال لك بان شي وحدين متقدمين بالشكايات، قال لك بانهم هم ما عارفينش راسهم بات هو الشاكين. قال لك كاينين شي مالين الطاكسيات قالوا بان حنا هاد السيد هذا ما كنعرفوهش وما شكيناش به، يعني هنا يقدر يكون تاجيل، تقدر تكون شي حاجة في الملف، يقدر يكون شي حاجة، تقدر ما تعرف. انا هاد اللعيبة ما عمري شفتها، حيت فاش كتوصل للقضاء ما عرفتش واش يقدر يرجع للتحقيق ديك الشيء ولا لا. ما نعرف، ما عرفتش. الا بانت شي حاجة جديده، هادي ما عمري شفت هاد l'histoire. انا عارف التمديد كيكون عند النيابة العامه، ولكن الا بانت شي حاجة في القضاء، واش يقدروا يردوا الملف للبوليس؟ هاد اللعيبة هادي ما عنديش عليها فكره، نسيت، والله ما نكذب عليك نسيت. حيت على ما قالوا، ودابا حتى زكريا الدوريجين فاش خرج فيديو قال لك انايا ما قال لك انا ما ديكلاريتش به، قال لك انا ما تقدمت لا بشكايه لا والو. شي مالين طاكسيات هما قال لك حنا ما تقدمنا لا بشكايه لا والو، تلقينا سميتنا في الشكايات. يعني هذا الشيء هذا لو وقف مثلا واحد مشتكى قدام القاضي وقال له انا راني ما تقدمتش بشكايه، راه ما عرفتش كيفاش انا سميتي جات لهنايا، alors حتى هادي راه هادشي راه يقدر يرجع، هادشي يقدر يرجع للتحقيق ولا شي حاجه، يقدر يرجع للتحقيق. ما دابا هادشي مخربق، دابا كل واحد اش كيقول. دابا كتسمع هنايا كيقولوا الشكل، وهنا كيقولوا شكل، وهنا كيقولوا شكل، وهنا كيقولوا شكل، وحنا ما تقدر تعرف والو. واش فهمتي؟ ما تعرف والو في هذه القضيه. وهذا الشيء، هاد القضايا الحساسه، راك كتشوف وكتقول شي كلمة كيلصقك بنادم، واه الملولي قال غنشكي به، واه الملولي دار. انا بعيد اخويا على كل شيء. هادي نتوما اللي كتجيو كتبارطاجيو لنا هكا، لا المحامون، لا الجمعيات، لا هاد الناس، لا الاسر ديال الضحايا كيجيو دابا انا اللي ما تنفهمش واحد الحاجه، كيجيو الجمعيات كيخرجوا كيعطيوك interview، كيجيو المحامون كيخرجوا كيعطيوك interview، كيجيو عائلات الضحايا كيخرجوا كيعطيوك interview. انت كيعطيونا هما ديك الشيء، حنايا كرأي عام كنشوفوا ديك الشيء، كتقول شي كلمة كيلصقوك. راه نتوما اللي كتجيبوا لنا هذا الشيء، راه نتوما كتجيبوا المشاكل ديالكم تبريزونطيوها عندنا، راه نتوما كتجيو كتقولوا لنا مشاكلكم. ها راه نتوما كتجيبوا لنا المشاكل ديالكم تتعطيوها لنا، حنايا كناقشوا ديك الشيء. بعد ما هادشي ما فهمتش انا المشكل. يجيو يعطيوك مشاكل هذا، يبارطاجيو لك مشاكل هذا، نجيب هذا، ما فهمتش. ملي مشات الفرقة الوطنية غادي يطول البحث. انا شوف خويا، انا كنقول محال تحكم القضية غدا، والله اعلم. علاش؟ حيت قال لك الناس بزاف، شي ناس قال لك حنا ما درناش شكايات، حنا خداو les cartes ديالنا وداروا شكايات بسميتنا. يعني هنايا يقدر هادشي يتعاود ولا شي حاجه، تقدر، الله اعلم، تقدر. حيت ما يمكنش انا ما شاكيش بواحد نقول لهم انا ما شكيتش به. هنايا راه غادي، واش في اخبارك دابا هاد اللعيبة ديال انا ما شكيتش به، وكيفاش الشكاية ديالك جات؟ الشي اللي قال لهم انا ما شكيتش به، خداو la carte ديالي، كيفاش الشكاية ديالك وصلات؟ راه الحماق، هادشي غيترون. ساره واحلى اختي ساره، الله يحفظك. هادشي غيترون، هادشي مخربق اصاحبي، والله تخربقونا حنا كرأي عام كمتلقي، تخربقنا معاهم، والله تتخربقنا مع هاد الناس هادو، ما بقينا نعرفو حتى لعبه، ما فهمنا والو، والله ما فهمنا شي حاجه، والله ما فهمنا شي حاجه. القانون الجديد ما بقاش الجمعيات عندهم الحق يديروا شكايات. ما عرفتش اخويا، والله ما عرفت فين هذا القانون خرج اخويا، فين كاين هذا القانون، فين هذا القانون؟ ما قبلوش الشكاية ديال الصوفي اليوم. ويلي، من دارها؟ من هاد الشكاية دارت؟ قالها وهبي. قانون المسطره الجنائيه، شكايات وهميه، فين هادشي تقال؟ عطيوني الدراري، شوف الدراري، عطيوني شي حاجة اللي officielle نشوفوها. مادام بقالي غبرات، مادام بقالي غبرات، normal اصاحبي، راه ماشي غبرات. مادام البقالي، واش بغيتو انتم تبقى كتشكي بعباد الله؟ مادام البقالي راه عندها جمعيه، والدور ديال الجمعيات هو دور وقائي والعمل الخيري ومساعدة الناس ويوقفوا مع الشعب. واش الجمعيات الدور ديالهم هو الشكايات؟ راه normal. واش بغيتو مادام البقالي تبقى كدير في الشكايات بعباد الله؟ صافي، راه واحد الحوايج كيشكلوا خطر، شافتهم، السلام عليكم. على ما بغيتها تبقى تابعه اصحاب السوشيال ميديا، ماشي l'objectif ديال الجمعيات هو هذا. خاصها تشكي بيك، ما عندها تشكي بيا انايا، ما عندها باش تشكي بيا انايا. دار شكاية وغيعيطوا له، علاش غيعيطوا له؟ راه انا اللي درت شكاية في ولاية الامن ديال المعارف. زوينة هادي، راه انا اللي درت شكايه، ياك هو مشى لعين السبع، ما بغاش يطلع معاك، خايف. شكون هذا اللي يطلع معايا؟ انا ما بينيش وبينه، انا ما بينيش وبينه، انا ما عنديش معاه غرام ديال المشكل. ياك هو شنو قال لك؟ قال لك. عيطوا له غدا في ولاية الامن ديال المعارف، ياك؟ كيفاش؟ على الشكاية اللي دار. راه انا اللي درت الشكاية في ولاية الامن، انا اللي مشيت، انا اللي درت الشكايه، انا صيفطوني لولاية الامن في الخلية الالكترونيه، انا اللي دير الشكاية تما. هشام بغاو يصيفطوك، علاش يصيفطوني اختي خربوشه؟ شكون حرضو يمشي يدير شكايه؟ فولك هما راه عصابة بهم، خاصك تشوف السبان وتشوف كدا. شوف، غنجبد لك لايفات اخويا، غنجبد لك لايفات واحد ثلاثة ولا اربعة طالعين هو معاهم، وهادوك كيسبوني في قنوت اخرين، وهو من هنا ومن هنا. يعني هادو خليه كيسبوا كاملين، كيسبوا الوالدين ويسبوا الدراري الصغار وكذا. ودابا هو قال لك عيطوا على الشكاية اللي دار بيا. شي انا اللي درت شكايه. دابا حيت دابا بنادم كيجيب له الله، دابا كيجيب له الله الدراري بانني انا الشكاية اللي درت، تيجيب له الله بنادم بانني انايا درت شكاية بحال اللي كنتفلى، خاصني نخرج انايا في الصحافة وديك الشيء ونبقى ندير الشيء، نبقى ندير التشهير بنادم. لا، ما نخرجش في les interviews وديك الشيء، انا ما نخرجش ندير les interviews وديك الشيء وكذا. انا خرجت مشيت درت الشكاية ديالي وجيت لبتها، سالينا. ما نخرجش في les interviews والصحافة وديك الشيء. جوزيف، راك عارف شنو كاين يا جوزيف. جوزيف، برافو عليك، راك راد البال، راك راد البال انت ورضا، راك عارفين شنو كاين. دير شي محامي مزيان خويا. علاش انا ندير محامي؟ انا راه ما عيطوش ليا، راه هو اللي عيطوا له، فهمتيني؟ راه هو اللي عيطوا له، انا ما عيطوش لي. انا دابا هو قال لهم راه عيطوا لي ولاية الامن على الشكاية اللي درت بالملولي. لا، راه عيطوا لك ولاية الامن على الشكاية اللي دار بك الملولي، عيطوا لك على الشكاية اللي درت بك. انا بعد من المشاكل خويا، انا والله الا من بعد من المشاكل. انا هو تعدى عليا داك السيد، انا هو تعدى عليا، انا مشيت درت القانون ديالي. تعدى عليا اخويا هذاك السيد، تعدى عليا، ما خلاش ليا بالسبان، تعدى عليا، ما خلا ما قال فيا. هو اللي جبدني، انا ما تنعرفوش. ديك الشكاية كتمشي كتحمي راسك، انا مشيت حميت غير راسي، انا ما سبيتو ما والو، انا مشيت حميت راسي. والله ما objectif ديالي انني ناديه ولا ندير له شي حاجة ولا نصيفطو للحبس. لا لا، انا ما عنديش حتى objectif. انا ال objectif الوحيد اللي عندي هو انني défendيت راسي، مشيت حميت راسي. انا مشيت حميت راسي، انا في الدفاع، انا ماشي في حاله هجوم، انا مشيت دافعت على راسي. اي واحد كان فيكم بلاصتي غادي يمشي غادي يدير هاد نفس القضيه. انا مشيت défendيت راسي وحميت راسي، انا ما سبيتو ما والو، ما جبدتو ما تنوصلو ما والو. خويا جوزيف، اللي بقى فيا انني هاد السيد هذا انا ما تنعرفوش، ما بيني وبينه والو، تيجمعني به حتى شي حاجه. هضر عليا ما فيديو ما جوج ما ثلاثة ما اربعة ما والو، سبني وسبني وسبني وكيهضر عليا خايب وكيضرب فيا، كيطلع فين ما كان شي live كيطلع يشق فيا ويضرب فيا. انا ما عندي معاه حتى مشكل، انا ما عندي معاه حتى مشكل اخويا. بان كيطلع يسب فيك ويضرب فيك ويسب فيك ويضرب فيك، علاش اخويا؟ علاش؟ علاش؟ راه ضروري دير بشكايه بشي واحد قال لك غادي ندير بك شكاية وشكرا. واخويا transport نكذب عليك، بعد ما يمشي وجالس كيبان ندير بك شكاية داكشي، اخويا نمشي ندير شكاية ديالي حتى انايا، ومازال مازال ندير شكاية بواحد اخرين مازال. عرفتي علاش؟ حيت اخويا هاد الناس هادو تتهضر كيوليو يضحاو عليك، كتقي شي. دابا المشكلة تتهضر في ال social media شكايه، ضربتي شي واحد شكايه. ايوا شنو غادي ندير اخويا؟ مشي ندير انا شكاية؟ غنكذب عليك اخويا؟ وهاد الناس ولاو كلمة جوج كيمشيو يديروا شكاية. هذا دابا بنادم ي attaquيك، نخرج دابا نمسح به الارض في ال social media يمشي ي déclarer، نشدو في الواقع يمشي ي déclarer. شنو غادي ندير لهم اخويا؟ شنو غادي ندير لهم انايا اخويا؟ شنو غندير دابا؟ انت دير راسك بلاصتي اخويا، دير راسك بلاصتي. يلا بعد ما يجبدك يمشي déclarer بيك، ضربو يتعدى عليك، تضربو يمشي déclarer بيك، تسبو يمشي déclarer بيك، وانت كتدافع على راسك. غدا شنو الحكم الياس تقريبا؟ خويا تكون عنده واحد البريكه، هو الحبس كاين، ها باش نكونوا متفقين. الياس عنده الحبس، عنده واحد البريكه، غتكون عنده واحد البريكه. نتمنى تجي خفيفة وصافي، نتمنى القاضي يكون رئيف به وتكون القضية خفيفه، نتمنى له شي حاجة اللي خايبة. ضروري كاينه بريكه. ما عرفتش انا ما عرفتش شنو هو صك الاتهام اللي عنده، ونتمناو تكون خفيفة وصافي، نتمناو تكون خفيفه، نتمناو تكون خفيفه. نتمناو تكون خفيفة. ايوا بعدا تكون خفيفة شوية وصافي، ما يقدش تكون غراماتنا محال اخويا ياسين، محال محال. نتمناو نتفائلوا بالخير. دابا تقول ليه السلام يمشي يدير شكاية. ايوا اخويا الله يدير لي فيها الخير وصافي، الله يدير لي فيها الخير، الله يدير لي فيها الخير. كنتمناو موقف التنفيذ مع الغرامة. على مولانا، على مولانا، تقدر كلشي ممكن، هي محال ولكن en espérant، en espérant. الوالدين مساكن اللي كيتعذبوا. ايوا.